الفيلم ده بيتكلم عن واحد اسمه هوان، شاب فنان رسام، ولكن حالته كانت تعبانة على الآخر، معهوش ولا مليم حتى إيجار بيته مش قادر عليه، وممكن تشوفه قاعد على الرصيف بيرسم لوحاته. وفي يوم رسم ست شكلها حلو والرسمة دي عجبتها جدا، وهو لسه ما كملش رسمة لوحة تانية عدت عربية فخمة جدا راكب فيها أغنى واحد في المنطقة دي كلها اسمه السيد لي، ومعاه كمان حبيبته بتاعت زمان. الراجل الغني ده قصد إنه يحرج هوان قدام حبيبته القديمة، فراح رامي عليه فلوس كده باستعلاء وقال له: يا عم دي لقمة عيشك بتاعت اليوم كله، اتكل بقى على الله. وفضل يضحك عليه، وهوان طبعا حس بإحراج شديد جدا، فلما حاجته وراح لعربيته اللي كانت شبه الخردة. هوان رجع للقرية اللي بيعيش فيها اللي كلها فنانين ومعارض فنية، يعني تقدر تقول عليها كده مكان الرسامين. وهو في طريقه لبيته لقي صاحب البيت مستنيه وعايز إيجار الشهور اللي عليه. هو اتضايق قوي ورماله إيجار الشهر اللي فات في وشه. صاحب البيت طلب إيجار الشهر ده كمان، فهوان رد عليه كده بهدوء وقال له: هبقى ادفع بعدين. صاحب البيت اتنرفز ورمى عليه ازازة مية